بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم التكست ستايل. فكرة التكست ستايل بكل بساطة بعمل تنسيقات للتكست لكن باستخدام ال HTML وليست ال CSS. اتفقنا في المحاضرات السابقة إنه إن شاء الله الكورس القادم راح يكون يحكي عن ال CSS، هو راح يساعدنا بالتنسيق بشكل أكبر. لكن في محاضرة اليوم بدنا نتعرف على التاجات اللي بتساعدني في التنسيق. في البداية بدنا نحكي عن البولد. البولد بقدر أطبقها بطريقتين. أول طريقة وهي التاج اللي اسمها بي، وهي جاية من كلمة بولد. الفكرة منها بكل بساطة بتعطيني سماكة للخط، وكمان بقدر أستخدم طريقة ثانية واسمها سترونج، وهي نفس الشكل حيطلع، إنه حيطلع نفس الخط سميك، لكن هون الاختلاف بين البولد والسترونج الاختلاف بالمعنى. فتعال أول إشي نطبق الفكرتين مع بعض وبعدين نشرح الفرق بيناتهم. داخل البادي بدنا ننشئ أول إشي كومنت، وبدنا نكتب هون بولد. بعد هيك بدنا ننشئ باراجراف، بدي أكتب أنا هون محمد السيد، بدي أكررها مرتين عشان نطبق الفكرة ببساطة. أول مرة بدي أخلي محمد بولد لكن استخدام الطريقة الأولى هو التاج بي، وهي محمد كنترول إكس كنترول في داخل البولد. هون انتبهنا إنه التاج البولد عندنا أوبن تاج وكلوزنج تاج. هون كمان محمد بدنا نخليها بولد لكن بدي أستخدم الطريقة الثانية وهي السترونج. هي محمد كنترول سي كنترول في. بس خلينا نمسح محمد من هون، سيف، وتعال نشوف النتيجة. نعمل جو لايف. بالضبط هون راح تنتبه إنه محمد السيد في الأولى ومحمد السيد في الثانية، الثنتين محمد بيشبهوا بعض وفيش أي اختلاف. ممكن ما يكون عندك الزوم في الشاشة زي عندي. كيف يعني؟ تقدر تعمل زوم داخل الويب سايت باستخدام كنترول وبلس. كنترول وبلس بيعمل لك زوم، بلس يعني زائد. بعدين ترجع تعمل، خلينا نحكي اوت زوم، كنترول وماينس. ماينس يعني هي السالب، بس نخليها بهذا الشكل مناسب للجميع. تعال نتعرف هسه ايش الاختلاف بين البولد وبين السترونج. الثنتين هم بعطوك سماكة خط لكن بيفرق عندنا المعنى. اعطيك مثال عشان الفكرة تكون واضحة. لو انت عندك ويب سايت، داخل هذا الويب سايت بنعرض فيه اسماء الدكاترة، اكيد هون حتخلي اسم الدكتور بولد. ليش؟ انه هذا الاسم مهم. هون بيجي عندنا فكرة اسمها محركات البحث. محركات البحث هي المسؤولة انها تدور داخل صفحتك على اشي معين عشان تساعد في عمليات البحث. لما انا مثلا اكتب اسم الدكتور واخليه دائما بولد، معناته انه هذا الاشي مهم. لكن هون اذا خليتها بي، معناته انه هذا الاشي مش مهم، فقط خليتها بولد عشان التصميم هيك بده. لكن اذا خليتها سترونج، معناته بفهم محركات البحث انه هذا الاسم جدا مهم ويدخل في عمليات البحث. فالسترونج إلها معنى، أما البي جاية من كلمة بولد هي فقط عشان التصميم هيك بده، أنه يكون عندي هون الخط سميك، ملهاش معنى. هي راح تبين بشكل أكبر لما أنا أبني عدة مشاريع. لكن هسه خلينا نحكي بشكل مبسط. فهمنا شغلة واحدة، لما أنا بدي أعطي معنى في التصميم وفهم محركات البحث إنه هذا الإشي داخل في عمليات البحث، بستخدم السترونج. لكن إذا أنا في التصميم عندي خط سميك لكن ما له معنى، فقط الشكل هيك بده يكون خط سميك، ساعتها بستخدم البي. أتمنى تكون الفكرة وضحت. تعال هسه نتعلم خاصية ثانية، والخاصية الثانية اللي عندنا إياها هي الإيتاليك. وبقدر كمان أطبق الإيتاليك طريقتين. الإيتاليك هي الخط المائل. أول طريقة عندي إياها هو حرف الآي، وانتبهنا هون كيف كلمة كونتنت جاية مائلة. وفي عندي طريقة ثانية باستخدام AM، ونفس النتيجة راح تخلي الخط كمان مائل. اختصار AM هي عبارة عن emphasis. الفكرة منها نفس فكرة البولد. أول إشي تعال نطبقهم بعدين أشرح لك الاختلافات. الثنتين هيطلع نفس النتيجة لكن اختلاف في المعنى. أول إشي بدنا نكتب كومنت، بدي أكتب أنا هون إيتاليك. بعد هيك بدنا نضيف باراجراف، بدي أكتب أنا هون HTML5. كيف ممكن أنسخ الكود وأنزله سطر لتحت؟ شيفت وآلت والسهم لتحت والمؤشر، مش عندنا في الكيبورد فوق ويمين ويسار وتحت، فاختار السهم التحت. هون أول إشي بدنا نستخدم التاج اللي اسمه I، هو معناته إيتاليك. وتحت بدنا نستخدم التاج اللي اسمها إيش؟ emphasis. هي HTML كنترول إكس كنترول في، هي HTML الثانية كنترول إكس كنترول في، وبسيف وتعال نشوف النتيجة. هون راح ننتبه
إنه الثنتين نفس النتيجة، لكن الاختلاف في المعنى. طيب كيف؟ مثلا الإيتاليك دائما بتنكتب في مواضيع الحكم، مثلا أنت عندك حكمة بتخليها مائلة. هون في تصميمك لو كان عندك حكمة وبدك تفهم محركات البحث إنه هذا إشي مهم وإله معنى، ساعتها حتستخدم شو؟ بالضبط الانفيسيس. طيب لو أنا مثلا في تصميمي في عندي خط مائل لكن ما له معنى، ساعتها راح استخدم شو؟ حرف الآي هو الإيتاليك. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. تعال نتعلم هسه كمان نوع ثاني من التكست ستايل. في شغلة اسمها عندنا مارك. المارك بكل بساطة هي بتعمل لك باكي جراوند. إيش يعني باكي جراوند؟ يعني خلفية، وبتعطيها لون. حتقول لسه الفكرة مش واضحة، فتعال نطبقها مع بعض. أول إشي بدنا نسويه بدنا نعمل كومنت. بدي أكتب أنا هون مارك، بدي أنزل لتحت وبدي أضيف هون باراجراف. هاي باراجراف سريعة. هون في عندي HTML is markup language، بدي أحط هون على الماركب language التاج اللي اسمه مارك. حتنتبه إنه التاج مش موجود، لكن استخدم إشارة الأصغر بعدين اكتب مارك، بعدين اعمل تسكيرة للتاج مباشرة راح يسكر لحاله. بدنا ناخذ هون الماركب language، هاي كنترول اكس، هاي كنترول في. سيفنا وتعال نشوف النتيجة. هون انتبهنا إنه المارك أب لانجوج خلاني إياها باللون الأصفر. طب شو الفايدة من المارك؟ أنا مثلا بدي أشد المستخدم إنه يقرأ هذا التنبيه أو هذا التعريف، وأنا فاهم إنه هذا إشي جدا مهم. كمان في شغلة ثانية اسمها سيرش. في أي صفحة استخدم كنترول اف. مثلا بدي أعمل سيرش على ال HTML، انتبهت؟ راح ضوالي على كل ال HTML الموجودة داخل الصفحة وعمل لي إياها باستخدام المارك. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. وتعال نتعرف على التاج الثاني واللي هي اسمها underline. والفكرة هون جدا بسيطة، هي فقط تضع لك تحت الكلمة خط والتاج اسمه يو. تعال نجربها مع بعض عشان نشوف كيف تطلع النتيجة. أول إشي بدنا نضيف كومنت. بدي أكتب أنا هون underline، بدي ينزل لتحت وبدي أضيف باراجراف. بداخل هاي الباراجراف بدي أكتب إنه HTML is not program language. بدي أسوي، شايفين كلمة language؟ بدي أخلي تحتها خط ونستخدم هنا تاج هو اليو بمعناته underline. كنترول اكس، كنترول في، سيف وتعال نشوف النتيجة. بالضبط هون حط لي تحت اللانجوج خط. أتمنى تكون الفكرة صارت واو. تعال نتعلم كمان تاج اسمها سمول. من اسمها راح يكون الخط صغير. التاج اسمه سمول وبنضع بداخلها الكلمة بدنا إياها تكون صغيرة أو الجملة حتى تكون بخط صغير. تعال نطبقها مع بعض عشان نفهمها 100%. أول إشي بدنا نعمل كومنت كالعادة. بدي أكتب أنا هون سمول، بعدين بدي ننشئ باراجراف. بدي أكتب هون إنه الجافا سكريبت is programming language. هون بدي أخلي البروجرامينج لانجوج خطها صغير. طيب كيف؟ بدي أستخدم التاج اللي اسمها سمول وآخذ البروجرامينج لانجوج زي هيك، كنترول اكس وهون كنترول في، سيف وتعال نشوف النتيجة. هون راح تنتبه إنه الجافا سكريبت اس خطها كبير، أما البروجرامينج لانجوج خطها صغير. ممكن تحكي لي لا، لكن أنا بحكي لك إنه البروجرامينج لانجوج خطها صغير وراح نشوفها بشكل أكبر لما نتعلم CSS. طبعا في CSS راح نشوف كل التفاصيل وكل الأبعاد وكل أنواع الخطوط، هنشرح كل إشي بالتفصيل. لكن هسه في دورة ال HTML بحاول فقط أركز لك على التاجات. تعال نتعلم مع بعض كمان تاج واسمه ديليت، وهذا التاج جدا مهم. مثلا لو دخلت هسه على أي e-commerce راح تلاقي إنه في عندك السعر القديم والسعر الجديد، نوع من أنواع التحفيز للشراء. الفكرة هي كيف نسووها؟ باستخدام التاج اللي اسمه ديليت، اختصار كلمة ديليت، بيحط لك بمنتصف التكست خط. تعال نجربها مع بعض عشان نفهم الفكرة 100%. أول إشي نعمل كومنت وبدي أكتب هون ديليت. بعد هيك بدي أنشئ باراجراف وأكتب هون برايس بيفور. بدي أضيف هون التاج الديليت وأحط داخلها 50. بعد هيك بدي أكتب مثلا إنه صار حقها 30، سيف وتعال نشوف النتيجة. بالضبط. طبعا أكيد الشكل مش كثير حلو،
لكن باستخدام ال CSS بقدر أعمل تنسيقات. متأكد بلشت تنتبه إنه ال CSS مكمل لل HTML، الثنتين مهمات لكن حنمشي فيهم شوي شوي بالترتيب. تعال هسه نتعلم كمان تاج وهي اسمها كوتيشن. كوتيشن يتم استخدامها مع الحكم ويتم استخدامها مع الاقتباس. كيف يعني؟ مثلا أنا بضيف هون عندي باراجراف، داخل باراجراف حطيت كيو وهي ترمز لكلمة كوتيشن، حطيت هون الحكمة. كيف راح تظهر حكمتي اليوم؟ بهذا الشكل. بقدر استخدمها مع الحكمة وبقدر كمان استخدمها مع الاقتباس. تعال نطبقها عشان نفهم الفكرة 100%. أول إشي بدنا ننشئ هون كومنت، بدي أكتب كوتيشن. بعد هيك ضفتها بشكل سريع. عندي هون باراجراف وفي عندي هون حكمة. شو حكيت؟ التعليم هو ما يتبقى للشخص بعدما ينسى ما تعلمه في المدرسة، وحطيتها بين إيش؟ التاج اللي اسمه كوتيشن. تعال نشوف النتيجة كيف. هيها طلعت بين كوتيشن مارك. مش كان اتفقنا نخلي أي حكمة مائلة؟ شو راح أطبق هون؟ I ولا الانفيسيس؟ بالضبط الانفيسيس. خليني أخذ هاي التاج، أعمل كنترول إكس وأسكرها هون. ركز معي. أول إشي أنا في عندي باراجراف، بعدين أنا عندي الانفيسيس، هاي بدايتها وهاي نهايتها. خليني أعمل لك سبيس شوي. بعد هيك في عندي أنا هون الكوتيشن. نسيف وتعال نشوف النتيجة. بالضبط. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة وسهلة. وآخر موضوع عندنا في التكست ستايل هو اسمه السبسكريبت والسوبر سكريبت. إيش الفكرة منهم؟ أول إشي راح نبلش مع السبسكريبت. مثلا أنا في عندي هنا مثال H2O. هسا ال H2O كيف راح يظهر؟ بهذا الشكل. كنا بنعرف المكتوب تكون تحت، ما بتكون هيك على نفس المحاذاة. هنا راح نستخدم لحل المشكلة هاي هي سبسكريبت. شو راح تسوي في اثنين؟ راح تنزل لي إياها لتحت، هي H2O. تعال نحكي هسا على السوبر سكريبت. السوبر سكريبت بكل بساطة أنا عندي هون مثال، حكيت X قوة 2. الإكس قوة 2 هتظهر عندنا بهذا الشكل، لكن لازم تكون الاثنين فوق. راح يساعدنا إنه تطلع الاثنين لفوق هي السوبر، هي اختصار لكلمة سوبر. تظهر عندنا بهذا الشكل. وهون في عندنا توضيح مهم. السبسكريبت والسوبر سكريبت أكثر استخداماتهم في العمليات الرياضية والفيزيائية. تعال نطبقهم عشان نفهم الفكرة بكل بساطة. أول إشي بدي أنشئ أنا كومنت، هي سكريبت. بعد هيك بدي ننشئ نفس المثال. عندي باراجراف بدي أحكي له اتش، هون بدي أحكي له في عندي واكتب هنا 2. بعد هيك بدي أعمل سبيس واكتب او. تعال نشوف النتيجة H2O. عملت سكرول لتحت. انتبهت إنه في عندنا فراغات. بالضبط لأنه أنا سايب فراغات. تعال نشيل الفراغات. هاي أول إشي عندي هون فراغ، وكمان عندي هون فراغ. سيف. هيك بطل أنا في عندي ولا أي فراغ. تعالوا هسه نتعلم السوبر سكريبت. سوبر سكريبت. بعد هيك ننزل لتحت نكتب هون باراجراف. حكينا اكس قوة 2، هاي 2، لكن لازم تكون ايش فوقيها. ساعتها راح استخدم السوبر، والاثنين راح احطها بداخلها. هاي كنترول اكس كنترول في ونمسح الفراغ. سيف. هون كان في عندي فراغ لازم امسحه. سيف. تعال نشوف عملية الرن. هاي اكس قوة 2. وهيك بنكون خلصنا احنا فكرة التكست ستايل. أتمنى تكون الفكرة سهلة وواضحة وما كانش فيها أي شيء من الصعوبة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.